بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. مشاهدينا الأعزاء في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله. بعض الناس لما بتيجي تتكلم معاه وتقول له يلا بينا نود أهلنا وقرايبنا ونوصل الأرحام، فيشتكي لك ويقول لك أنا رحت له أكتر من مرة وأصلا ما بيجينيش، أنا حتى بتصل بيه بالتليفون ما بيردليش في اتصال، أنا اللي اتصل بيه اتصل بيه واللي يجيني هروح له. لو عرضنا الكلام ده اللي بيتقال لنا على كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، هنلاقي الكلام والفعل اللي احنا بنفعله ده أكبر خطأ في حياتنا. بمعنى إنك لما تسمع كلام سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل الذي إذا انقطعت رحمه وصله. يعني الواصل مش زي اللي بيكافئ، ده الواصل لما بتقطع الرحم بيوصلها. أما المكافئ اللي هو أنت جيتني مرة أنا أجي لك مرة، ما جيتنيش مرة مش هجي لك تاني. لما واحد من الصحابة يروح لسيدنا رسول الله ويقول يا رسول الله عليه الصلاة والسلام ليه أقارب أودهم وأزورهم وهم لا يودونني ولا يزورني، فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول له إن كنت كما قلت فكأنك تسفهم الماء، اللي هو رماد الفرن، زي رماد الفرن البلدي اللي بيبقى في القرى الريفية، بيبقى سخن وملتهب. إذن موضوع الأرحام ليه حسابه وليه جزاؤه عند الله عز وجل. لذلك تجد أن الرحم معلقة في عرش الله. يقول الله عز وجل الرحم تستغيث وتستجير بالله سبحانه وتعالى وتتعلق بالعرش وتقول هذا مقام العائذ بك من القطيعة، فيرد الله عز وجل عليها أما يكفيك أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك. الرحم معلقة بإحدى حلقات العرش، فيجب علينا أن احنا نتعلق بتلك الرحم لكي نكون في رضا الله عز وجل. لأن الإنسان في حياته سعي ورزق وعبادته وطاعته من أجل هدف واحد، رضا الله عز وجل وإدخال جنة عرضها السماوات والأرض وعدة المتقين، وليس دخول الجنة فحسب، بل أعلى درجاتها علينا أن نعمل من أجل الفردوس الأعلى من الجنة لكي نكون قريبون من عرش الرحمن، لكي نكون قريبون من الأنبياء والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. الرحم فيها سعة للرزق لما توصلها وبركة في العمر. الرحم فيها نزع للبركة في العمر وفي الرزق، زي بالظبط اللبن كامل الدسم هنقول عليه الرحم وصل الأرحام، وزي اللبن منزوع الدسم منزوع البركة نقول الرحم. قطع الأرحام عاملة زي اللبن منزوع الدسم، لا ليه فايدة، فايدته منعدمة. إن شاء الله في الحلقات الجاية هنتكلم عن الأرحام وإزاي نوصلها في ضوء الكتاب والسنة، وكمان في ضوء تجارب اللي احنا عشناها واللي سمعنا عنها، حتى ألقاكم على قناة أرحام المسلمين باليوتيوب،
وصفحاتها بجوجل ومنتدياتها ومجموعاتها بالفيسبوك. يمكن التواصل معي أحمد سيد أمين عبر صفحة تويتر والصفحة الشخصية بالفيسبوك. حتى ألقاكم أترككم في رعاية الله والسلام عليكم ورحمة الله.